الآن غنشوفو لا représentation graphique d'une fonction affine تمثيل مبياني للدالة التألفية. Dans un repère orthonormé OIJ في معلم متعامد منظم OIJ, la représentation graphique d'une fonction affine f définie par التمثيل المبياني للدالة التألفية f معرفة ب. Voilà l'expression de la fonction affine. هذا هو التعبير ديال الدالة التألفية f de x égale à ax plus b. Donc, et la droite, c'est le f d'équation réduite. Donc هنا السي لي اف تقدر تسميه اي اسم بغيتي، دي اش دلتا. هاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك غتكون سو لا فورم دون دروات. دونك بور لي فونكسيون افين، علاش سميتو هاد السي لي اف سي وفي الانديس كنكتبو اف بخط صغير، حيت هذا هو الترميز اللي غتستعملو في لي سي، لا كورب دو لا فونكسيون اف، منحنى الدالة اف. دونك باش ندوزو من ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون ليكواسيون ريدويت ديال لا دروات، il suffit de remplacer f de x par y. يكفي انك تعوض f ل x y. لماذا؟ لان y الارتوب لوردوني راه هو ليماج ديال لابسيس، هو الصورة ديال الاوفسول، حيت x هو الاوفسول و y هو الارتوب. ننتقلو ليكزومبل 3. représenter graphiquement la fonction affine. مثل مبيانيا هذه الدالة التألفية. دونك فوالا ليكسبرسيون دو لا فونكسيون affine f. هذا هو التعبير ديال الدالة التألفية f. دونك ها الفقرة بالعربية. دونك تذكروا مزيان ملي تسمعوا دالة تألفية اون فونكسيون افين، مباشرة استنتجوا انه راه التمثيل المبياني ديالها غيكون عبارة عن مستقيم. Puisque c'est une fonction affine, ça veut dire que sa représentation graphique est sous la forme d'une droite. وباش تلقى ليكواسيون ريدويت ديال هاد لا دروات، باش تلقى المعادلة المختصرة ديال هاد المستقيم، يكفي انك تمشي ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون، التعبير ديال الدالة، وتحيد اف دو اكس ودير بلاصتو y. نجاوبو الآن على المثال. دونك اون نكتبو بعدا ليكسبرسيون اللي عطاونا في لي دوني في المعطيات. عطاونا ليكسبرسيون مكتوبة بديك الطريقة ديال لافلاش، حنا غنحولها للطريقة ديال ايكال. من بعد غتحيد اف دو اكس وغدير بلاصتو y. صافي انت لقيتي ليكواسيون غيدويت، لقيتي المعادلة المختصرة ديال المستقيم سي لا اف. باش تنشأ هاد المستقيم يكفي انك تلقى جوج نقط كينتميو للسي لا اف. Donc pour construire cette droite, il suffit de trouver deux points qui appartiennent à la droite CLF. باش تلقى دو بوين بطبيعة الحال غتلقى لي كوردوني ديالو، دونك تلقى جوج نقط، يعني انا خاص تلقى الاحداثيات ديالو. دونك غنرسمو هاد الجدول. دونك كنعطيو لاكس اي قيمة بغينا. دونك الا عطينا المهم هنا هاد القيم اختيارية، اختار نتا القيم اللي بغيتي. دونك عطيت الاكس عطيتو موان زان ناقص واحد. دونك في الوسخ الا عوضتي اكس بناقص واحد وحسبتي هاد الدوزيام مومبغ الطرف الثاني، راه تلقى ايكغيك كيساوي 7 على 2. دونك صافي حنا لقينا واحد النقطة سميناها او. دونك لاحظوا هنايا هاد السطر الثاني هو ايكغيك وفي نفس الوقت هو اف دو اكس، يعني راه كان بامكاني عوض ما نستعمل ليكواسيون غيدويت ديال لا دروات المعادلة المختصرة ديال المستقيم، كان بامكاني نستعمل التعبير ديال الدالة ليكسبرسيون دو لا فونكسيون. نعوض اكس بموان زان ونحسب شحال غيخرج في ليماج، لان اصلا y راه هو نيت اف دو اكس. كنا غنلقاو نفس الشيء 7 على 2 7 سور 2. من بعد غنعوضو اكس نعوضو ب 2، وغلا عوضنا اكس ب 2 وحسبنا y غنلقاو فيه ناقص 5 على 2 موان 5 سور 2. دونك لقينا ان دوزيام بوين، نقطة ثانية سمينا اش. دونك الجواب بالعربية. غنشئو الآن واحد المعلم متعامد منظم OIJ. On va construire maintenant un repère orthonormé OIJ. دونك أول شيء غنشئو النقط. On va construire les points. دونك ردو البال لي كوردوني. دونك هذا هو لاكس دي زابسيس محور الأفاصيل. هذا هو لاكس دي زوردوني محور الأراتب، ولكن غيكون كيمثل في الدرس حتى لاكس دي زيماج محور الصور. من بعد دابا بقى لينا غير نرسمو المستقيم اللي كيمر من او و اش. Il suffit de tracer la droite qui passe par les points E et H.
دونك لا دروات سي ل اف. إلا رجعنا ليكواسيون غيدويت ديال لا دروات سي ل اف، المعادلة المختصرة ديال المستقيم سي ل اف، l'ordonnée à l'origine الأرتوب عند الأصل هو 3 على 2، 3 sur 2. 3 sur 2 en écriture décimale c'est 1,5، بالكتابة العشرية هي 1.5. وفعلا راه المستقيم سي ل اف يقطع محور الأراتب. لا droite سي ل اف coupe l'axe des ordonnées en un point d'ordonnée 1,5، فواحد النقطة الأرتوب ديالها هو 1.5. وغنحاولو نفهمو مزيان هاد لي بوان لي مصنوع منهم هاد السي ل اف باش كيمتازو. بعتبرت واحد البوان ام دو كوردوني اكس انديس ام y انديس ام، واحد النقطة ام الاحداثية ديالها اكس انديس ام y انديس ام، باش هاد النقطة ام تنتمي للتمثيل المبياني للدالة f. pour que le point m appartient à la représentation graphique de la fonction f خاص يتحقق عندنا هاد الشرط، خاص يكون ليماج ديال لابسيس، خاص الصورة ديال الأفصول تكون كتساوي الأرتوب doit être égal à l'ordonnée. وبإمكاننا نشوف المنحى المعاكس، إلا كان عندنا f de x indice m égale à y indice m، راه بإمكاننا نستنتجو أن m appartient à la représentation graphique de f. باش النقطة m تنتمي للتمثيل المبياني ديال الدالة، خاص إلا حسبتي الصورة ديال الأفصول ليماج ديال لابسيس خاصك تحصل على لوردوني، على الأرتوب. دونك إلا درنا لا ريبريزونطاسيون غرافيك في الجيوجيبرا، دابا عندنا واحد البوان ام كي ابارتيان على دروات سي ل اف، عندنا واحد النقطة ام اللي كتنتمي للسي ل اف. ما حدا كتنتمي للسي ل اف يعني ضروري الصورة ديال اكس ام هو y ام، ليماج دو اكس ام سي y ام. دونك إلا بديت كنحرك هاد البوان ام، ما حدا دايما كاينة على لا دروات سي ل اف، راه دايما y ام غيكون هو ليماج ديال اكس ام. يعني بفضل لا ريبريزونطاسيون غرافيك بإمكاننا نعرفو لي زيماج ديال لي نومبر، الصور ديال الأعداد بلا ما نستعملو كتابة الدالة سون يوتيليزي ليكسبرسيون دو لا فونكسيون. على سبيل المثال إلا وضعت ام فهاد المكان، دابا مبيانيا غرافيكمون on peut dire que l'image de moins 2 الصورة ديال ناقص 2 سي 5,5، 5.5. 5.5 إلا حولنا لكتابة جذرية غتعطينا 11 على 2 11 sur 2. باش نقتنعو غنمشيو نحسبو ليماج ديال موان 2 اون يوتيليزون ليكسبرسيون دو لا فونكسيون، باستعمال التعبير ديال الدالة. دونك أول شي غنكتبو التعبير ديال الدالة ليكسبرسيون دو لا فونكسيون، اون فا رومبلاسي x par moins 2. لا ميم شوز دون لو دوزيامون، نفس الشي بالنسبة للطرف الثاني x اللي كاين في الطرف الثاني. في الأخير غنلقاو اف لي ناقص 2 تساوي 11 على 2. 11 على 2 إلا عطينا الكتابة العشرية ليكريتور ديسيمال هي 5,5. دونك فعلا داكشي نيت لي توقعناه مبيانين هو نيت لي لقينا حسابيا، يعني كاين توافق بين الجانب الحسابي مع الجانب المبياني. دونك الآن غنعتبرو اون اوتر فونكسيون افين لو نون ديالها جي، اي فوالا سا ريبريزونطاسيون غرافيك، هاد التمثيل المبياني ديالها. وهنا عطيتكم كيلكو زيغاليتي ا كومبليتي، عطيتكم بعض المتساويات خاصنا نكملوهم. خدوا شويه ديال الوقت وحاولوا تفكروا شنو هما الاعداد المناسبه لهاد الفراغات. غتعتمدوا على التمثيل المبياني ديال الداله جي. غنبدا الان الجواب. دونك بغينا نعرفوا ليماج ديال 3. دونك 3 هي لونتيسيدون، 3 هي السابق، يعني خاصنا ناخد هاد 3 في لاكس دي زابسيس، في محور الافاصيل. دونك فوالا 3. غندير واحد التمديد ان برولونجمون تنقاطعو مع سي لي جي، لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا فونكسيون جي. من بعد غنمددو اوريزونطالمون افقيا تنقاطعو مع محور الاراتب لاكس دي زوردوني
هذاك لو نومبر اللي غنتلاقاو معاه هذاك هو ليماج ديال 3. نكتبوها. دونك جي دو 3 سي 5 sur 2. كملو بغينا ليماج ديال موان 4. دونك موان 4 ناقص 4 هو لونتيسيدون، هو السابق. دونك غنختارو على محور الأفاصيل، لاكس دي زابسيس. دونك فوالا موان 4. دونك نفس الشي غنديرو التمديد تنتقاطعو مع السي لي جي، ومن بعد غنمددو تنتقاطعو مع محور الراتب. دونك تلاقينا مع العدد ناقص 1، يعني أن ليماج ديال موان 4 سي موان 1 باغ لا فونكسيون جي. ردوا البال لهاد تخوازيام ايغاليتي، عطيتكم ليماج وخبيت عليكم لونتيسيدون، وريتكم الصورة وخبيت عليكم السابق، يعني خاصنا نحددو شنو السابق. دونك هاد 3 sur 2 سيت اون ايماج، يعني ما غنختاروش على محور الافاصيل لاكس دي زابسيس، وانما غنختارو على لاكس دي زوردوني محور الاراتب، حيت لاكس دي زوردوني هو لاكس دي زيماج، محور الاراتب هو محور الصور. دونك 3 sur 2 3 sur 2 سي 1,5، يعني هنا فين غنختارو هاد العدد. وغنديرو التمديد دابا العكس، غنبداو نديرو التمديد افقيا، عاد من بعد التمديد عموديا حتى نوصلو لمحور الافاصيل. تو دابور اون برولونج اوريزونتالمون اي ابخي فيرتيكالمون، بينما هنا كنا درنا البرولونجمون فيرتيكال اي ابخي لو برولونجمون اوريزونتال. دونك هنا تلاقينا مع لو نومبر 1، ça veut dire que 1 c'est l'antécédent de 3 sur 2. نكتبوها. دونك بالنسبة لهاد جوج حالات هادو راه حالات خاصة، بغاو شوية ديال التركيز باش تفهموهم. دونك بالنسبة للجيني ناقص 2، دونك ناقص 2 سي ان انتيسيدون سابق، يعني ناخدو على لاكس دي زابسيس، على محور الأفاصيل. هاهي ناقص 2. ملي غنبغيو نديرو البرولونجمون فيرتيكال غنلاحظو أننا ديجا حنايا متقاطعين مع سي لي جي، مع لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا فونكسيون جي. يعني هنايا يكفي أننا نديرو غير البرولونجمون اوريزونتال، نديرو التمديد الأفقي. دونك التمديد الرأسي ولا العمودي مغنحتاجوش، غنديرو غير التمديد الأفقي، لو برولونجمون اوريزونتال. دونك إلا درنا التمديد الأفقي غنخرجو في العدد صفر، يعني ليماج دو موان دو سي زيرو. نكتبوها. G de 0. Donc on cherche l'image de 0 par la fonction affine G. كنبحثو على الصورة ديال صفر بالدالة التألفية G. دونك صفر سي ان انتيسيدون، ها صفر في لي زابسيس، في لاكس دي زابسيس، محور الأفاصيل. دونك هنا خصنا نديرو واحد البرولونجمون فيرتيكال تنتقاطعو مع لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا فونكسيون. دونك إلا مددنا غنتقاطعو مع سي لي جي فهاد البوان. دونك هنا لا داعي باش اننا نديرو البرولونجمون اوريزونتال، حيت هي حنا متقاطعين الان مع محور الراتب. دونك هنا يكفي اننا نحددو غير شكون هو هاد العدد. دونك هاد العدد هو 1، يعني ان صورة صفر بالدالة التألفية جي هو 1. ليماج دو 0 باغ لا فونكسيون افين جي سي 1.